اول حاجه هستخدم الاساس بتاع العين اي شادو مورفي كونسيلر، والدرجه هي C215، وهبدا ان انا افرده بالفرشه المبططه واقرب على تحت الحاجب شويه. بعد كده هستخدم الدرجه اللي على بنفسجي دي، وهستخدمها على الكريس لاين او اعلى الكريس لاين بشويه فوق الكريس لاين، وهبدا ادمجها. هبدا اطلع اللون على فوق شويه وانا بدمجه في نفس الوقت. لما باجي استخدم لازم اتاكد ان الفرشه عليها برودكتس كفايه وانا بطبقه عشان اللون يبان معايا شكله احلى وشكله بارز اكتر يعني. لكن لو انا عملت بالراحه كده على الفرشه اللون هيبقى معايا خفيف. ده هجيب فرشه اصغر شويه وهتنقل للون اللي على بنفسجي غامق. اللون ده على بنفسجي غامق راح فين اهو، هو باين ازرق بس هو بنفسجي غامق يا جماعه. اللون ده مش عارفه ازاي هو باين ازرق في الكاميرا، بس يعني قدامي على الحقيقه هو بنفسجي غامق. وهطبقه على الكورنر بتاع العين عشان يديني عمق شويه. يعني شايفين هو باين بنفسجي، يعني ممكن يكون الاندرتون بتاعه شويه على كحلي، معرفش ازاي. هو لون غريب شويه بس هو اساسا بنفسجي يعني. اوكي، بعد كده هستخدم البيس ده من NYX ده للجليتر، بس هستخدمه بما اني هستخدم لون شيمري على العين، هستخدمه على العين هنا. ده يساعد اللون ان هو يبان اقوى. هرجع للباليت دي من جويفاس بليس وهطبق اللون ده. اللون ده بنفسجي، معرفش ليه برضو باين انه ازرق، وهطبقه. عارفين قد ايه اللون مسك في الجفن؟ يا حلاوة اللون وجماله. استخدم البلاك ايلاينر من NYX، طبقه داخل العين. وهطبق الرموش دي من بيكوكس بيوتي، والستايل هو اسمه كليو. وبعد كده هستخدم هدمج الفاونديشن بالفرشة. بعد كده ارجع بالاسفنج تاني